السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم toujours magasin جيم كابريس. Bon l'équipe، كيما العادة باذن الله كل ما يكون جديد ندير لكم على فيديو باذن الله. في كل يوم l'affaire، في كل يوم l'affaire magasin جيم كابريس. L'équipe، نبداوكم تيشيرت طومي اللي راهو لابسه عبدو، هاولي تيشيرت واعر l'équipe، les tailles من S double XL، les tailles من S double XL. Bon شوف هذا، شوف les tailles قلنا من S حتى ال double XL. عندنا فيه ال noir هذايا، les couleurs كامل حاكمين l'équipe. ليك حبيبي، ليك ال brodé تاعو واعر خو، هاولي هاولي ضرب حبيبي ال code-barres تاعو يخرج لك الموديل شباب بزاف. Bon عندنا فيه ال noir، عندنا فيه ال gris، عندنا فيه ال noir وال gris وعندنا ال blanc كيما راهو لابسو الماركان ديالنا، هاو شباب بزاف ما شاء الله. و le prix تاعو l'équipe 280,000، راهو prix fixe، راهو 280,000 سومه واعرة l'équipe. انا كي ندير لك سومه نعيط لك تجي تلبس. Bon وعندنا دوتشي غابانا هذا في الكود هذا l'équipe شباب بزاف يا خو، tissu راه واعر يا خاولي ما شاء الله خو. هاولي حبيبي الطبعة تاعو هنايا بال ticket تاعو شباب بزاف. دوتشي غابانا هذايا عندنا فيه ال blanc هذاك، عندنا فيه ال noir، هذيك اللبسه تاعو 100% coton واعر l'équipe. Voilà وليك عندنا فيه ال gris، les couleurs. شوف اكد لي مليح على les couleurs ليكم، ال blanc، ال gris، ال bleu nuit وال noir. السومه تاعو 280، 2800. وكي تجي عندي نتهلا فيك. هاوليك حبيبي السلعة تاع التعليقات والسومه كيما تسمع هذا قلت لك 280,000، وكي تجي عندي نتهلا فيك. وعندنا نوت فاس، عندنا فيه ال blanc كيما دار راهو لابسو له اي شباب بزاف. Toujours l'équipe، les tailles من S حتى ال double XL. وعندنا فيه ال noir كيما لو لابسو خونا محمد امين. شباب ما شاء الله الله عليك. زيد وري لهم الطبعة هذه اللي راهي من اللور. تريكو واعر l'équipe، tricot تاعي هاوي الله عليك. وعندنا فيه كانيت ال bleu nuit، les couleurs حبيبي راك تشوف، عندنا فيه ال noir، عندنا فيه ال blanc، وعندنا فيه ال bleu nuit، les couleurs غير الحال. Voilà وليك هذا ال noir هذا كيما اللي لابسو خونا محمد امين. Voilà نوت فايس الواعر خويا. ال tissu كي جانا حبيبي ال tissu تفهم. Les tailles toujours من S حتى ل double XL، و le prix تاعو 2800، 280,000. وكي تجي عندي نتهلا فيك. وعندنا الراف ليك حبيبي، ليك الراف الواعر، ليك الفتحة تاعو تحتها، هذا هو الراف الواعر. هاوليك في السان بولو لا راف ما شاء الله. ها القفله تاعو voilà، tissu piqué ثقيل هايل خو. Les tailles من S double XL. عندنا فيها ال blanc هذايا، وعندنا فيها ال noir، وعندنا فيها ال rose ما شاء الله شباب بزاف فيها. Voilà وليك لي كيفاش يجي لهنايا، هالي شوف الفتحة تاعو حبيبي، هذا هو الراف تاع الصح. شفت من اللور كيفاش يجي طويل، من القدام يجي قصير ومن اللور يجي طويل. هادي هي الكوبا تاعو، هذا هو الراف تاع الصح حبيبي. هاوي عندنا فيه ال rose وعندنا فيه ال vert و les couleurs كيما وتشوف ها الحاكمين كاع حابين كاع. Voilà الراف هذا l'équipe، le prix تاعو 3800، 380,000. وبانا كي تجي ال magasin جيب كابلوس يزيد يطلع فيك ال maximum. خاوتنا حنا نقول لكم صحة سهركم وبارك الله فيكم، وان شاء الله ربي يفتح علينا وعليكم، ومرحبا بكم. السلام عليكم.